ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ قبل اي حاجة نصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وما تنسوش تشتركوا في القناة عشان توصل لكم كل فيديوهاتي. انا قبل ما اعمل الفيديو ده دخلت على امازون اشوف سعر العشب الصناعي بقى كام. لقيته من 7 ل 15 دولار، يعني من 350 ل 750 جنيه مصري. فتعالوا نعمله ارخص جدا من الارقام دي، وبدرجات الالوان اللي احنا عايزينها، وبطريقة واقعية كأننا زارعين الزرع ده حقيقي. فيلا نسمي الله ونبدأ الفيديو بتاعنا على طول. اول حاجة جبت بكرة خيش وقطعت الحبل، او هنقطع بقى كمية الحبال اللي احنا عايزينها، ونبتدي نفك الحبال من بعضها. وبعدين نبتدي نفرق الخيوط كده بتاعتها زي ما انتم شايفين، ونقص قطع صغيرة جدا. برضو افك الخيوط من بعض وابتدي اقطع. خلاص عملنا الكمية الحلوة دي. يلا بقى نبدأ نلون. اول حاجة انا عايز اعمل درجة لون اخضر فاتح، فهحط اصفر وهحط عليهم نقطة ازرق. هنبدأ نقلب الالوان ببعض كده لحد ما نطلع اللون اللي احنا كنا عايزينه. بعدين نحط عليهم مية. اهم حاجة ندوب اللون كويس في المية عشان ما يتكتلش على الخيوط ويطلع شكله وحش. ده بجد اهم حاجة، عشان لو ما عملناش كده الالوان هيطلع شكلها وحش في الخيط. فبقلبهم كويس واسيبها يعني 10 دقايق كده تشرب اللون. خلاص شربت اللون، بقوم مطلعها واعصرها كويس كده بايدي وابتدي افرقها. وشوية تنشف شوية، يعني 10 دقايق كمان وافكها اكتر. هوريكوا قدام ازاي. يلا بقى نعمل درجة لون اخضر برضو، بس اغمق شوية من اللي احنا عملناه. عملت الدرجة دي، حسيت ان انا عايز اغمقها فزودت ازرق. حسيت ان انا عايز افتح، زودت اصفر. بنفتح بالاصفر وبنغمق بالازرق. ابتديت اقلب كويس وبعدين احط المية بتاعتي. اهم حاجة بندوب اللون في المية كويس، مهم جدا. نحط الكمية اللي احنا عايزينها ونقلب ونسيبها 10 دقايق تشرب اللون، ونطلعها. نعصر بقى، تعصروها كويس بس. وبعدين نبتدي نفرقها كده زي ما انتوا شايفين. يلا نخش على درجة اللون اللي بعدها. لو وصلتوا معايا في الفيديو لحد هنا، ياريت تعملوا لايك عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس، واللي منكم لسه مشتركش في القناة يشترك. ما تنسوش دوسوا على زرار الجرس عشان توصل لكم كل فيديوهاتي. بس كده. هنا بقى بنعمل درجة اخضر غامق، فحطيت ازرق كتير. وبعدين ابتديت اطعم واحدة واحدة بالاصفر كده لحد ما اوصل لدرجة اللون اللي انا عايزها. خلاص وصلت للدرجة اللي انا عايزها، بحط المية بقى. بندوب المية اللون كويس في المية، وبنحط الكمية اللي احنا عايزينها ونسيبها ل10 دقايق ونطلعها. نبدأ نعصر كده زي ما انتوا شايفين ونفرقها. وبعدين بسيبها بقى ربع ساعة كمان كده واقوم مفرقها خالص. نعمل بقى الاخضر الصريح. هجيب اخضر واحط عليه نقطة بني هيديني واقعية. وبرضو المية، وندوب اللون كويس ونحط الكمية اللي احنا عايزينها. بعدين بقى خلاص طلعتها وببتدي افرق. بصوا هنا انا بوريكوا بفرقها اكتر ازاي. نبتدي بقى نعمل لون بني. اللون البني الوحيد اللي انا مش هسيبها تقعد فيه كتير، يعني يا دوبك هنزلها تشم اللون البني واقوم مطلعها على طول في ساعتها زي ما انتوا هتشوفوا كده. طلعتها وعصرتها على طول، وهبتدي بقى افرقها برضو بنفس الطريقة. بصوا بقى بعد ما فرقناها خالص، شايفين المنظر؟ اخر حاجة بقى معانا هنعمل بلون الخيش نفسه. هنزلها في المية بس عشان يبان لونها الحقيقي، واطلعها ونمشي برضو بنفس الستبس او بنفس الخطوات اللي احنا عملناها قبل كده. ويا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. فلو عجبكم يعني ما تنسوش السبسكرايب واللايك واحلى كومنتات. وان شاء الله ان شاء الله اشوفكم قريب جدا في فيديو جديد. سلام.
السلامة.